وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنبدا فيديو جديد ان شاء الله من مطبخ الحاج ام محمد اسرع اكلات. هنعمل صينيه التورلي بقى. معانا بقى ايه؟ جزر، معانا كوسه مقطعه اهي، معانا بطاطس، معانا بصل، معانا طماطم، معانا لحمه مسلوقه. وهنوريكم ان شاء الله احلى صينيه تورلي هنعملها بطريقه سهله وسريعه، مش هتاخد مننا حاجه ان شاء الله. هنسمي بسم الله ونتكل على الله ونصلي على حبيبنا المصطفى. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا معايا الجزر اهو تقطع، احطه في الصينيه كده اهو، ومعايا الكوسه احطه عليها اهي، والبطاطس اقطعها قدامكم زي ما انتم شايفين كده اهو. بيبقى طعمه جميل صراحه مع اللحمه، وبيتحط في الفرن. البطاطسايه التانيه انا قطعت الخضار عشان يبقى تقصيرا للوقت، هو تقطيعه سهل زي ما انتم شايفين اهو. حطي فيه كل حاجه، كل الخضار اللي انت عايزاه اهو. قطع القطع كله مغسول وجاهز. هي بتتقطع كبيره كده مع التورلي، ما بتتقطعش صغيره، كل حاجه بتبقى كبيره شويه عن العادي اهو. طعمها جميل وتحفه. قطع البصل انا بعمله كده اهو. تبقى طعمها جميل وخفيفه، واللي عايز يعمل رجيم برضك بتنفع. كل الخضروات دي تبقى ريحتها خطيره بقى. حط اللحمه نقلبها على بعضيها كده الاول اهي. الالوان شكلها جميل صراحه اهي. حط اللحمه عليها اهي اهي. ادي يا حبايبي معايا مرقه دجاجه احطها لها. مرقه دجاج نيجي اهي، واحده مرقه دجاج افركها كده، افركها احطها لها اهو زي ما انتم شايفين. انا هحط لها ميه سخنه، مش هحط شوربه عشان ما تبقاش دسمه. احط لها ميه سخنه اهو من الكتل عشان تستوي فيها. زي ما انتم شايفين كده بالصلصه عشان يبقى وشها احمر وجميل. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. ادي صينيه التورلي يا حبايبي زي ما انتم شايفين جميله وما خدتش حاجه. هندخلها الفرن وما تطلع نوريها لكم. زي ما انتم شايفين يا حبايبي جميله ما شاء الله عليها، تحفه اهي. هندخلها الفرن ونوريها لكم. حبايبي هنحط ملح اهو زي ما انتم شايفين كده عشان نظبطها. وهنحط نص معلقه فلفل اسمر اهو على وشها اهو. وحطينا طبعا زي ما انتم شفتوا مرقه الدجاج
وهنحط شوية توابل على بعضيها، 7 بهارات زي ما بيقولوا اهو، نص معلقة كده يا حبايبي. حطينا لها كل حاجة اهي. هي بقى ايه هتستوي مع بعضيها كله ببعضه كده ان شاء الله. لما تطلع نوريها لكم بقى ايه كده. احنا خلصنا كل حاجة، هنحطها في الفرن ونسويها ونوريها لكم.